واش عمرك فكرتي في النعم اللي عندك ولا كتشوف غير الحاجة اللي ناقصاك وصافي؟ صراحة بزاف منا اللي ولفوا النعمة حتى ولات كتجيهم عادية. كتفيق بصحتك، كترجع للدار، كتلقى دار اللي تنعس فيها وحتى شي واحد ما يجي يدق عليك ويخرجك منها، كتلقى امك باك خوك اللي يسولوا فيك الا تعطلتي كيتخلعوا يبقاو يصونيو عليك. تخيل معايا الا فقدتي حاجة وحده من هاد الحوايج هادو باش غادي تحس، تما غتعرف القيمة ديالها. الصراحة الانسان غريب، كيجري ديما غير مورا الحاجة اللي ما عندوش وكيضيع الحاجة اللي عنده وهو ما حاش. كتقول الا جاتني هذيك الحاجة غنولي بخير، الا تبدلت حياتي غنولي فرحان. مني كتجيك هذيك النعمة اللي انت كتطلبها حتى هي مع الوقت كتولي تجيك عادية، وهنا كتولي تدور في واحد السلسلة اللي هي ديما باغي اكثر، وكتنسى باللي الراحة ماشي في شحال عندك، ولكن الراحة فانت شحال قادر تحس بهذاك الشيء اللي عندك. حيت راه كاينين ناس اخرين اللي كيتمناو غير هذيك الحاجة اللي عندك انت وما عاجبكش. داكشي علاش قبل ما تبدا تشكي وقف شوية وشوف شحال من نعمه عندك اللي عايش فيها وما حاش، حيت في الاخير اللي ما كيقنعش بالقليل معمر الكبير ما يقنع به. الحمد لله والشكر لله.